اوكي عسلامة. دونك نواصلوا مع السيري نيميرو 4 والاكزرسيس الاخر الاكزرسيس نيميرو 3. بالطبيعة لازمكم تحطوا لينونسي قدامكم تقراوها تحاولوا فيها فريمون، ما تسحقش حاجة كبيرة، تستحق المعلومات نتاع الباك ولي كوردوني بولار اللي تعلمناهم. دونك les coordonnées polaires, le mouvement c'est dans un plan. Donc il nous propose un point matériel qui met une bille dans un tube circulaire. تشوف فيه الفيجور comme ça قدامكم في l'énoncé أحسن من هذه peut-être. Donc la première question il demande vecteur position. Donc يطلب منكم le vecteur position bien sûr في les coordonnées polaires. تاع l'exercice كله في les coordonnées polaires. Donc OM باش تكون égal à AUR كيما شفناها في الكور. الفيكتور فيتاس تعمل الديريفي نتاع الاكسبرسيون هذيا ا يو ار هذيا تعملها الديريفي. دونك تولي ديريفي دو او ام سور دي تي وتعرفوا لي اليو ار اون موفمون. دونك تعملوا هيك الحكايه نتاع ديريفي دو يو ار سور دي تيتا فوا دي تيتا سور دي تي. المهم في الاخر يعطيكم ا تيتا بوان يو تيتا. تيتا بوان هي دي تيتا سور دي تي كيما شفناها في الكور. شوفوا الكور تو تشوفوها واضحة برشا. هذايا الفيتاس. بالطبيعة الاكسيليراسيون الكيستيون رقم 1 سي معناها الفيكتور اكسيليراسيون باش تكون الديريفي نتاع الفيتاس. الديريفي نتاع الفيتاس باش تكون فيه دوز اكسبرسيون. علاش؟ خاطر التيتا باش نعملولها ديريفي تطلع تيتا سكوند. فهمتني؟ تيتا هذه بوان باش تعملها ديريفي تطلع تيتا سكوند، وهذه يو تيتا زاد حتى هي باش نعملها ديريفي تطلع لنا يو ار موان يو ار. اوكي كيما كيف تعملوا ديريفي دو u θ sur dt تطلع لنا ديريفي دو u θ sur d θ فوا d θ sur dt. المهم تطلع الاكسبرسيون هذه سي تري سامبل. اوكي عندكم الكوريكسيون بعثتها ديجا. انا هنا نفسر لكم بلوس دي ديتاي كيفاش تحصلوا على لي زيكسبرسيون. هذه هي الاكسبرسيون تاع الاكسيليراسيون واللي فوقها الاكسبرسيون تاع الفيتاس. اوكي الكيستيون اللي بعده يطلب منك l'inventaire des forces. L'inventaire des forces qui s'applique sur ce point matériel M. L'inventaire des forces معناها les forces appliquées. انا صورت en bleu هكا البوا والرياكسيون هاكا مصوره في l'énoncé vers le vecteur orange UR. تبع في الماس هي الرياكسيون R تتبع في البوان ام. اوكي تمشي معاها. دونك ديما بيربونديكولار لهنا، ديما تتبع في اليو ار. دونك لكن في السونس الفوقاني معناها مش في السونس بوزيتيف لوطا، في السونس الفوقاني. داكور دونك ثم البوا والرياكسيون. هذا هم لي دو فورس. لازمك تكتبهم في لي كوردوني بولير. في لي كوردوني بولير بيسكو ليكزاريس كله يطلب منك باش تكتب كل شيء في الكوردوني بولير. دونك لي فورس هما لو بوا ام جي اي في الكوردوني كارتيزيان اي فيكتور اي. لكن في الكوردوني بولير الاي تحل الاي. انت كون تعمل بروجيكسيون دي فيكتور اي هذاك اللي هنا لك حل، تعمل البروجيكسيون على يو ار و يو تيتا اللي هما اورانجي. تلقاه كومبوزي en cosinus θ UR moins sinus θ Uθ. هذه اللي entre parenthèses. اوكي دونك نرجع للاكسبرسيون تاع البوا هو ام جي اي والاي نعوضها بالكوسينوس تيتا يو ار موان سينوس تيتا يو تيتا. الناس الكل تنجم تعملها. تعمل بروجيكسيون نتاع ان فيكتور اي. الفيكتور اي نتاعنا هذاك لكحل تعمل له بروجيكسيون في الاكس دي اورانجي يو ار في الاكس يو تيتا. تلقى الاكسبرسيون تاع الكوسينوس والسينوس هذيا. اوكي باه نمشيو دونك للفرصه الثانيه اللي هي الرياكسيون كيما قلت لكم في السونس الفوقاني. دونك نزيدوها سيني موان وبيسكو هي ماشيه في السونس نتاع اليو ار دونك نكتبها ار يو ار موان ار يو ار. اوكي وما ثماش فروتمون دونك ما ثماش انكلينيزون. الار ما فيهاش انكلينيزون دونك ما ثماش سينوس وكوسينوس. امورنا واضحه. داكور نزل بشويه خاطر الفيديو ما لازمش يكون فولومينو. كيستيون 3 يطلب منك ريلاسيون فوندامونتال باش تلقى ليكواسيون ديفيرونسيال كيما عملتو في الباك بالضبط. تجيب لي دو فورس اللي كتبناهم توا هذوما زوز تجمعهم مع بعضهم هذوما موان ام جي كوسينوس تيتا سينوس تيتا موان ار يو. تكتبها تيغال ام فوا ا ولا فوا الجاما اللي هنا في الاكزرسيس. بون دونك فوالا هاكا ام جي كوسينوس تيتا موان ار. جمعتهم جماعة لي فوا يو ار وحدهم هاكا في البلو ولي فوا يو تيتا وحدهم و ايتيغال ام فوا جاما بالنسبة للكتيبة الفوق. داكور تبعها. داكور تشوفوها جمعت الزوز. نعاود دونك سوم دي فورس ايتيغال ام جاما. دونك بي بلس ار ايتيغال ام جاما. دونك ام جي كوسينوس تيتا تا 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 موان ار يو ار ايتيغال كوا ام جاما. الجاما عندنا الاكسبرسيون تاعها بكري
لقيناها دونك نعوضوها جوست دونك لهنا جمعت أنا أون بلو الجماعة اللي فوا يو ار والجماعة اللي فوا يو تيتا وحليت وكتبت ليكسبرسيون تاع الجاما اون فونكسيون دو يو تيتا و يو ار داكور هذا هو. الكيستيون الثانية هو يطلب منك ليكواسيون ديفيرونسيال. ليكواسيون ديفيرونسيال سيت ديرنيير ايغاليتي بيرمي دونك ليغاليتي هذه اللي فيها لي فيكتور بلو permet de quoi? Permet de voir un système. جمعت اليو تيتا وحدهم وجمعت اليو ار وحدهم. ام جي كوسينوس تيتا موان ار est égal à ام ا تيتا بوان خاطر هما زوز فوا يو ار دونك بالضرورة يسموها ايدونتيفيكاسيون بالضرورة يكونوا ايغال والجماعة اللي فوا يو تيتا يكونوا ايغال لبعضهم بالضرورة هذيك ماتيماتيك الحكاية داكوغ دونك موان ام جي سينوس تيتا est égal à ام ا تيتا سكوند. ناخذ الثانية تهمنا خاطر فيها تيتا سكوند تاخذ الثانية نمشيو نكتبوها نقسموها على سهلة برشا كيما عملتو في الباك نقسموها على ا الكونستانت ا ونهزو الام تيتا سكوند دو لوتر كوتي. المهم في الاخر تلقى الاكسبرسيون هذه. اذا كان جي سور ا نسماها اوميغا جي سور ا نسماها اوميغا بولساسيون تطلع لنا الاكسبرسيون بالطريقة هذه اوميغا زيرو تطلع لنا الاكسبرسيون هي تيتا بوان تيتا سكوند بلس اوميغا زيرو كاري سينوس تيتا ايكال à زيرو. اوكي نجمو لي سامبليفي اكثر في الكيستيون سي. اذا كان تيتا تري تري فابل يسموهم لي بتيت اوسيلاسيون معناها لونغل تيتا اي تري فابل يولي في المات سينوس تيتا بريسك ايكال تيتا. نجمو نجربوها بالكالكولاتريس هذه سينوس دو 0.01 تلقاها ايكال 0.01 دونك يولي معاش سينوس تيتا في ليكواسيون كيما لهنا يولي تيتا كاريمون تيتا. تولي ليكواسيون هذه ديفيرونسيال معروفة يعرفوها جماعة المات ينجمو يعطونا سوليسيون وهو الكيستيون رقم دي. الكيستيون رقم دي تزيدهم لي كونديسيون انيسيال. اش معناها لي كونديسيون انيسيال؟ معناها وقتاش اتي ايكال زيرو شتمو اتي وكون لونغل تيتا ايكال بي سور 2 شيصير تزيدهم في السوليسيون تلقى في نهاية الامر السوليسيون تيتا ايكال تيتا زيرو كوسينوس اوميغا تي اوميغا زيرو تي هي في تلقاها سينوس تيتا سينوس اوميغا تي بلس بي سور 2 تعرف الكوسينوس السينوس بلس بي سور 2 يطلع لنا كوسينوس. هذه هي ليكواسيون ديفيرونسيال. بعد ثم كيستيون 4 يطلب منك دي كا بارتيكوليي تحط تيتا سكوند ايكال زيرو تلقى تيتا زيرو ايكال زيرو دونك بغيف دي كا بارتيكوليي